النهاردة هتكلم معاكم عن موضوع مهم جدا، وهو 10 جنيه هتقدري تعملي أجمل مشروع في حياتك. بصي، يعني هيعود عليكي كده انك تبقى بيتك مش 10 جنيه بس، انت هتبقى الخير كله ماليه. وبفضل ربنا هتلبسي دهب من أول صباع ايدك لحد دراعك كله. بكل 10 جنيه هتعملي بيها اللي انا هقولك عليه ده. 10 جنيه، من 10 جنيه يا دودي، من 10 جنيه هتشوفي الخير اللي هيعود عليكي بال10 جنيه اللي انت هتعملي بيها المشروع اللي بقولك عليه ده. مشروع العمر. حاولي ان هو يبقى مشروع مستمر معاكي في كل شهر. طول الايام بتاعت ربنا. استمري على 10 جنيه دي، وهتشوفي ال10 جنيه دي هتعمل ايه وهتفرق في حياتك انت وبيتك وولادك ازاي. بس تعالي يلا نبتدي الفيديو بالصلاة على النبي، ونسمي الله الأول. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا صباح الفل ويا صباح النور، وروتين جديد ويوم جديد، ويا رب يجعله علينا وعليكم سعيد. النهارده روتيننا كده شوية تفريزات بتاعة الصيف جميلة جدا، وشوية حلوين جدا كده في التفريزات هينفعوكي. وكمان هتكلم معاكم عن مشروع العمر اللي بقولكوا عليه. بس خليني اقول لكم كده ان الطماطم اللي انا جايباها القمر دي يعني فعلا طماطم مجنونه، بس الحمد لله هي دلوقتي عاقله وجميله. الطماطم ما شاء الله في السوق حاجه كده اللهم بارك. ال2 كيلو ب10 جنيه، والكيلو ونص ب10، والمستويه شويه ب4 جنيه. حاجه كده تحفه. بسم الله ما شاء الله. والقشره بتاعتها كده رقيقه، ما فيهاش اصلا بذر كتير ولا قشر كتير. حاجه كده اللهم بارك حلوه قوي. يعني لو جبتيلك كده وشطرتي وخليتك كده ست مدبره ومفكره، وتقدري تدبري في بيتك كده وتفرزي كمان بأقل الإمكانيات. ده لو 50 جنيه هتملي بيها البيت كده شوية طماطم حلوين. وانتوا عارفين طبعا الطماطم دي ما أي بيت ما بيقدرش يستغنى عنها. وفجأة بتلاقيها سعرها عالي وضرب في السوق ورفع التاني، وبنبقى محتاسين مش عارفين نطبخ ايه ولا نعمل ايه عشان الطماطم غالية. لكن لما تجيبيها وتحوشيها كده عندك شوية في الفريزر، بقولك ب50 جنيه مش اكتر من كده، هتملي بيها شوية خير كده في الفريزر وترميهم عندك في قلب التلاجة. حاجة كده اللهم بارك حلوة قوي هتنفعك. وهتفرزيها وهتخزنيها كمان تستخدميها في اكلاتك وحاجتك. وحاجة كده نظيفة وحلوة جدا. وهتتفرز ازاي؟ جبتها زي ما انتم شايفين كده وبغسلها كويس قوي. وطبعا عشان انا ماسكه الكاميرا بايد وبصور بايد وبغسل بايد، فمش هينفع الغسيل اللي انا بعمله ده، فانا هقفل معاكم الكاميرا لحد ما اغسلها كويس قوي بايديا الاتنين، واجيبها لكم كده اوريها لكم. هنشوف هنعمل فيها ايه تاني. ان انا هقطعها كده نصين بعد ما اخلص غسلها، واحطها في حله، واحطها على النار، واحط معاها معلقه سكر ومعلقه ملح، واسيبها لحد ما تغلي كده وتاخد غلوتها بدون اي ميه. هي هتنزل ميه منها فيها، والميه دي بتبقى مفيده جدا، يعني ما ترموهاش بعد ما تستوي. وهنضربها في الهاند بلندر او الخلاط لما تبرد، ونستخدمها كده ونصفيها لو انت حابه تصفيها. انا بصراحه شخصيا صفيتها عشان انا بستخدمها في اكلات وكده. فلما بتقعد في الفريزر التفل بتاعها بيبان او القشر بتاعها بيبان، اعزكم الله. فالولاد عندي ما بيحبوش. لو حضرتك انت عادي البيت عندك بياكلوا، ما فيش اي مشكله خالص، ما تصفيش اي حاجه. انا كده حطيت الملح وهحط كمان السكر، وهسيبها لحد ما تستوي كده معايا على النار وتهدى كده والكميه دي تقل خالص معايا. وهتشوفوا انا بعملها ازاي. وبعدين هعبيها بقى في اكياس بعد ما اصفيها واشيلها في الفريزر. هشيلها معاكم في الفريزر. وهنخزن كمان بامية. طبعا البامية حلوة قوي في السوق اليومين دول وجميلة، وتبتدي تخزنيها برضو. ولما نيجي لمرحلة البامية هقولك بتتخزن ازاي. بس يلا بينا نبدأ المشروع اللي ب10 جنيه هتعمليه. حاجة كده اللهم بارك حلوة قوي قوي. المشروع دوت هتعمليه ازاي؟ كلنا بنحب ان الخير في بيتنا. طيب هنعمله ازاي؟ هي التجارة مع ربنا. ال10 جنيه دي هنتاجر بها مع ربنا. شوفي انت هتتاجري مع ربنا بأقل القليل اللي هو ال10 جنيه. ال10 جنيه دي انت لو شلتيها هقولك تعملي بيها ايه كل شهر تجارة مع ربنا. اقسم بالله شوفي الخير اللي هيعود عليكي وعلى بيتك وعلى اولادك وعلى صحتك وعافيتك. بصي انت مش هتلحقي على الخير اللي داخلك، سواء بقى اليومين دول، سواء بعد شهر، سواء بعد سنة، سواء بعد 2. بس انت مش هتلحقي على كمية الخير اللي داخلالك. بصي بقى يا ست الكل،
في ناس بتفكر ان الصدقة لازم تكون بمبلغ كبير ومبلغ يكون ضخم عشان نعمل بيه صدقة. لا والله بالعكس، ال10 جنيه هتعمل معانا اجمل صدقة. وعلى نياتكم ترزقون، المهم النية. يعني انت لما تنوي ان انت بتعملي حتى شوية طماطم اهي بتسبكيها وتخزنيها عندك في الفريزر، وبعد كده تاخدي منهم كيس تديه لست كبيرة مسنة محتاجاه، انت كده عملتي اجمل صدقة. وطلعتي من خزين بيتك اللي انت بتعمليه، اللي بتاكلوا منه انت بتطلعي منه. تخيلي انت شفتي الصدقة عاملة ازاي، من 10 جنيه طلعتي 2 كيلو كده طماطم اديتيهم لحد فعلا محتاجهم. وحد يعني الدنيا الظروف صعبة معاه، انت كده فكيتي كرب بيت تاني هيجي عليكي بالخير. اسمعي كلامي وشوفي الخير ده هيعود عليك انت وولادك وبيتك ازاي. برضو لو انتي من 10 جنيه كل شهر انتي بتاخديها يوميا تشيليها كده في حصالة او في ظرف، وبتكتبي عليه ظرف الخير او ظرف التجارة مع ربنا. بس اوعي الظرف ده ترميه بعد كده، عشان ربنا بيحب القليل المستمر والخير الدائم. يعني ان انتي من حاجة بسيطة قوي بس مستمرة عليها بقالك سنين وبتداومي عليها بقالك شهور، فانت كده ربنا يعني ما عندكيش فكرة انت عاملة ازاي معزتك عند ربنا. وتخيلي كده مكانتك عند ربنا عاملة ازاي انك بتعملي كده. من 10 جنيه تاخديها يوميا، انا بقولك 10 جنيه اللي هي يعني ما يعني بنجيب بيها كيس شيبس للطفل ولا بونبونايه ولا مصاصيه. ال10 جنيه ما بقتش حاجه اساسا دلوقتي في الزمن اللي احنا فيه ده. فبالتالي انت لما تاخديها وتركنيها على جنب في ظرف الخير اللي بقولك عليه دوت، وتيجي كل اخر شهر بقوا معاكي حوالي 300 جنيه. 10 في 30 ب300. تخيلي انت كده ال300 جنيه دول لما تجيبي كده كيلو بانيه ب200 جنيه ولا ب190 جنيه، وتجيبي كيلو مكرونة وتجيبي شوية طماطم وتسبكيهم وتعملي أحلى شوية مكرونة، وتعملي البانيه وتقليه أو تشويه، وتقومي جايبة كام طبق فل كده، وتقومي حاطة شوية وجبات كده، كبشة مكرونة مع حتة البانيه مع شوية سلطة حلوين كده، وظبطتي نفسك بال300 جنيه. وعملتي 10 وجبات 15 وجبة بالكيلو بانيه والكيلو مكرونة، على حسب ما ربنا هيبارك في الحاجة. وهتطلعي طلعيهم بقى لأي حد محتاج. أي ناس كده في الشارع انتي شايفاهم محتاجين، اسمك فكيتي زنقة حد. عارفة اللي هو ايه، طلعتيها كده حاجة ما شاء الله. كل شهر كده بتطلعي حاجة كده خير من بيتك انتي عاملاه بأقل القليل. 10 جنيه في اليوم. تخيلي المشروع المستمر ده معاكي، شوفي انتي هيعود عليكي في صحتك وفي ولادك وفي بيتك وفي البركة اللي هتملى بيتك والخير والرزق اللي هيعود عليكي. شوفي انتي هتبقي عاملة ازاي في الموضوع ده. داووا مرضاكم بالصدقة. تخيلي انت لما تطعمي حد، ما هو دي صدقة. لما تطعمي انسان جعان، تخيلي بقى ربنا يعني. شوفي يعني لو انت ابنك تعبان، طلعي بنية الصدقة بنية شفاء ابنك. لو انت بيتك فيه فقر وما فيهوش سكينة وما فيهوش طمأنينة، طلعي الصدقة بنية ان ربنا يعود عليك البركة ويعود عليك الطمأنينة ويعود عليك السكينة في بيتك والرحمة. لو انتي تخيلي مش مواظبة على صلاتك ومش مواظبة على وردك القرآني ومش مواظبة على ذكرك اليومي، طلعي صدقة بنية ان ربنا يعود عليكي النعمة والقرب منه في صلاتك وفي قرآنك وفي أذكارك وفي كل حاجة. صدقوني الصدقة دي بتفرق يا جماعة، بتفرق والله العظيم لو احنا استمرينا عليها. شوفي الخير اللي هيعم عليكي من وراها قد ايه. يعني تخيلي كده يا حبيبة قلبي ويا بنات يلي معايا في القناة، وجودكم معايا شرف ليا وعلى راسي من فوق. تخيلي كده من شوية تفريزات شوية طماطم كده، خدتي كيسين ولا كيس وطلعتيهم لأي حد محتاجهم. خدتي كيس بامية من اللي انتي مفرستيه والجميل ده وقمعتيه وتعبتي فيه وعملتيه بطريقة حلوة في التفريزات، وقمتي جاية مدياه لحد محتاجه. صدقيني بأقل القليل انتي عملتي حاجة ما شاء الله. بصي هتبقى وليمة بالنسبة للناس اللي محتاجينها، وحاجة من قليل جدا ما تذكرش، بس بالنسبة للي محتاجها بتبقى كتير قوي على فكرة. وبتبقى حاجة يعني ما شاء الله بالنسبة لهم حاجة كده كبيرة انت عملتيها معاهم. وكمان بالإضافة على نياتكم ترزقون، يعني انت بتاخدي حسنات كتير جدا جدا بتتضاعف عند ربنا سبحانه وتعالى، وفي ميزان حسناتك وفي كتابك.
وكل حاجة قدمتيها بحب افتكري ان هي هتتردلك بكل حب. يعني انتي وافتكري دايما ان كل واحدة كده ست طيبة، ست بيت كده طيبة، بتيجي تعمل لولادها الاكل بتقوم مطلعة ولو طبق واحد من وجبات قوتها ووجبات يومها ووجبات ولادها كده، وتطلعوا لأي حد محتاج. اي حد انتي عارفاه وحاسه ان هو محتاج الطبق دوت، قومي لفهوله كده لفه كويسه وقومي مديهوله وانتي مبتسمه. الابتسامه دي صدقه لوحدها، وتقديم الاكل ده حاجه تانية لوحده. وكل حاجة ليها حساب عند ربنا سبحانه وتعالى متضاعف. وربنا يأجرنا جميعا على فعل الخير والحسنات دايما يا رب العالمين، وهو ده عملنا وهو ده اللي هناخده في الآخرة. فعايزين كده نكتر من المشاريع الحلوة اللي هي مشاريع الخير دي، نكتر منها عشان ربنا يجازينا كل خير. وكده انا برص معاكم الطماطم وفرستها الحمد لله، وبرضو طلعت منها اللي فيه النصيب. وبرضو ما تنسيش موضوع ال10 جنيه اللي انا بتكلم عليه في وجبات الاطعام ده، لو هنعمل بيها البانيه والمكرونه زي ما انا قلت لكم، او لو هنعمل بيها وجبات افطار، ان احنا مثلا نجيب طعميه وفول ونعمل سندوتشات ونحمر بطاطس وبتنجان ونعمل كام سندوتش كده في اخر الشهر ونوزعهم ونطلعهم لوجه الله تعالى. شوفي برضو الحسنات اللي هتبقى يعني تطلعيهم كده. العمال عزكم الله، العمال اللي بيبقوا في الشوارع تعبانين وشقيانين والشمس ضاربة فوق دماغهم طول النهار، لو عملتي كده صدقيني والله العظيم شوفي الخير اللي هيعود عليكي وعلى ولادك وعلى بيتك وعلى صحتك عامل ازاي. وده كان موضوعي النهاردة وهكمله معاكم دلوقتي. بالنسبة بقى لتفريز البامية، بجيب البامية كده بقمعها زي ما انتوا شايفين. وطبعا انا مش انا اللي قمعتها بصراحة، انا في اصدقاء ليا كده في السوق بيبقوا قاعدين بيقمعوا لي الحاجة وبديهم يعني بنفعهم بمعنى اصح. وما بفصلش معاهم عشان كل جنيه هم محتاجينه. هي الست اللي قاعده بتقمع لك الباميه دي وبتقور لك البتنجان وشقيانه وطفحانه الدم، هي عايزه تروح بقرش لاولادها، هي عايزه تعمل وراها ولاد عايزين، اللي عايز يتجوز واللي عايز يتعلم واللي عايز وراها مسؤوليات. ويكاد يكون مثلا جوزها مثلا مش معاها مطلقها، الظروف جايه عليها والدنيا جايه عليها. فانت معلش لو انت قادره بامكانياتك انك تعملي الشغل دوت عند حد زي دول وتديهم حسابهم، يا بختك عند ربنا. مش قادرة ومش امكانياتك انك تعملي كده، طلعي انتي واعملي في بيتك وربنا يأجرك عليه يا رب، وعلى تعبك وشقاكي في وسط بيتك كده وفي وسط ولادك برضو ربنا يجازيكي كل خير. كده انا البامية اتقمعت وبقت زي الفل، وغسلتها تحت الحنفية كويس قوي، وجيت صفتها كده ورجعتها تاني الطبق عشان انا حاطة مية مغلية على النار بتغلي سايباها تغلي. وطبعا هنزل بيها بقى ولا عصرة ليمونة ولا اي حاجة، حابة حضرتك تعصري ليمون مفيش اي مشكلة. انا نزلت بيها كده في المية المغلية وطلعتها صفتها في المصفى. ولما بردت خالص قمت جايه مقسماها على اكياس وشلتها في الفريزر او الديب فريزر. ولا حطيت ليمون ولا حطيت خل ولا حطيت سكر ولا حطيت ملح ولا حطيت اي حاجه، ولا حطيت كمان ميه ساقعه بعد الميه السخنه عشان لونها يا نحتفظ بيه والله العظيم. وبتطلع زي الفل، بتطلع باميه خضراء وطعمها زي العسل. وبستخدمها كمان في الشتاء بتبقى تحفه، يعني من الصيف اهو بنفرزها في الصيف استخدمها في الوقت اللي ما بيبقاش فيه باميه، بتبقى تحفه من السنه للسنه بالطريقه اللي انا بقولك عليها دي. والله ما بزود حاجه ولا بقلل حاجه، زي ما انا بقولك كده بالظبط اعملي. ونرجع تاني لمرجوعنا المشروع بتاع ال10 جنيه والحسنات الكتير اللي لمها، ويا رب يأجرنا ويجعله في ميزان حسناتنا. والرسول صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ اتقوا النار ولو بشق تمرة، يعني ولو بنص تمرة، بنص تمرة يا جماعة، بأقل القليل. نبعد عن النار ونبعد عن العذاب. وربنا ان شاء الله باذن الله يا رب ما يكتب علينا النار ولا العذاب ابدا، ويكتب لنا السعاده والهنا، ويكتب لكم يا رب السعاده والهنا، ويفرحكم بحبايبكم واولادكم. اللهم امين يا رب العالمين. واوعي تفوتي الفرص اللي انا بقولك عليها دي عشان اجرها عظيم عند ربنا. يا بختك بيها ويا بختك باللي هتعمليه دوت. وما تنسيش ما تنسيش انك تسمي المشروع ده مشروع تفريزات الخير، واللي هيجي من وراه خير. ويا رب يعود علينا وعليكم يا رب بكل خير وكل حب كده، وكل حسنات متضاعفة بإذن الله.
وافتكري ان كل مرة بتفرزي فيها ان في خير بيزيد وحسنات بتزيد ونعم عليكي بتزيد من رب العباد. وافتكري دايما ان في قلوب دايما بتدعيلك حتى من غير ما تعرفيهم ولا يعرفوكي، بفضل الخير اللي بتعمليه دوت. وهو من 10 جنيه فرستي ووفرتي في الميزانية وضربتي عصفورين بحجر، وفرنا في الميزانية وفرزنا لبيتنا، وكمان خدنا حسنات وطلعنا لوجه الله حاجات جميلة طلعت من أكل بيتك ومن تدبيرك اليومي. ال10 جنيه مش حاجة والله يا جماعة. وبكده أكون وصلت لنهاية الفيديو بتاعي. وإذا عجبك الفيديو ما تنسيش تشاركيه مع أي واحدة حبيبتك كده نفسها تعمل خير ومش عارفة تعمله ازاي وتبدأوا بإيه وبأقل القليل، شاركيه معاها. وما تنسيش كمان لو إذا عجبك الفيديو تحطي لايك لاختك دودي، وتشتركي بالقناة لو أول مرة بتشوفي القناة بتاعتي اشتركي بالقناة وفعلي زر الجرس على كلمة الكل عشان يوصلك مني كل جديد بنزله. واستنيني في فيديوهات جاية كتير كلها خير وحب وسلام وتوفير، وكمان حب كده في الله، وحب في الحاجات اللي بنعملها تقربنا من ربنا اكتر. وفي توفير الميزانية كمان هتبقي ست بيت مدبرة وموفرة، وست بيت شطورة كمان كده تقدري تدبري امورك وتعملي حسنات وتعملي كل حاجة في بيتك بأقل القليل بإذن الله. وبكده أكون وصلت لنهاية الفيديو. انتظروني في فيديو جديد مع ألف مليون سلامة، ودمتم سالمين وفي رعاية الله. باي باي، مع السلامة.